بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو الجديد غنشوفوا تصحيح التمرين السادس. يقول التمرين: نعتبر الدالة المعرفة بما يلي: اف لإكس يساوي 3 عامل إكس زائد 1 على الرصين ديال 2 إكس موان زه. السؤال الأول: حدد دوديف ثم النهايات عند محدات تعريفها. دونك نمر إلى الحل. السؤال الأول: حدد دي دو اف. دونك دي دو اف يساوي إكس ينتمي إلى R، بحيث خص المقام يكون يخالف الصفر وما تحت الشطر يكون supérieur à 0. دونك 2x moins 1 supérieur strictement à 0، يعني أن x ينتمي إلى R. هنا غنحلو مترجح من الدرجة الأولى، يعني 2x supérieur à 1. دونك كنعاودو نفس الكتابة: x ينتمي إلى R بحيث x أكبر قطعا من 1 على 2. دونك الأعداد الأكبر قطعا من 1 على 2، إذا درت هنا المحور الصفر هنا 1 على 2 مثلا. دونك الأعداد اللي غنختارو هنا، لاحظوا 1 على 2 غنحيدوها. دونك غناخدو هذا الجزء المخدش بالأحمر، ودائما كنحاولو نكتبو على شكل مجالات. دونك 1 على 2 زائد ما لا نهاية، هذا هو دي دو اف. السؤال الثاني: لي ليميت عند محدات تعريف، نهاية عند محدات تعريف. دونك النهاية عند زائد ما لا نهاية، ثم النهاية عند 1 على 2 على اليمين. نبداو عند زائد ما لا نهاية. دونك لا ليميت ديال اف لإكس اون بليس لانفيني يساوي لا ليميت 3 عامل إكس زائد 1 على راسين ديال 2 إكس موان زه. لا غنتأكد واش هادي هي اف لإكس باش ما نخطأش. دونك زيكس موان زه سي بيان عند بليس لانفيني. دونك إلا عوضنا غنلقاو بليس لانفيني على بليس لانفيني، يعني شكل غير محدد، فورم انديتيرميني. دونك خصني نحسب يساوي لا ليميت. هنا ما كاينش المرافق فاش غنضربو، يعني ممكن نعمل بإكس عامل 1 زائد 1 على إكس اون بليس لانفيني، على تحت الجذر غنعمل بإكس أس 2 عامل 2 على إكس ناقص 1 على إكس أس 2. بما أن إكس موجب قطعا لأنه أكبر من 1 على 2، يعني أن راسين ديال إكس كاري يساوي إكس القيمة المطلقة ديال إكس، وبالتالي يساوي إكس لأن إكس موجب. دونك هاد النهاية غتساوي لا ليميت ديال 3 إكس عامل 1 زائد 1 على إكس كل على إكس نضربها في راسين ديال 2 على إكس موان 1 سور إكس كاري. غنختزلو بإكس، تبقى عندي النتيجة التالية: لا ليميت اون بليس لانفيني ديال 1 زائد 1 على إكس على راسين ديال 2 إكس موان 1 سور إكس كاري. حنا كنعرفو بأن لا ليميت ديال 1 سور إكس اون بليس لانفيني كتساوي لا ليميت ديال 2 سور إكس اون بليس لانفيني كتساوي لا ليميت ديال 1 سور إكس كاري اون بليس لانفيني، كلهم كيساويو صفر. وبالتالي هاد النهاية لا ليميت ديال اف لإكس اون بليس لانفيني كتساوي، هنا قلنا صفر، هذا صفر ثم هذا صفر. دونك يبقى 1 على صفر، 1 على صفر موجب. علاش موجب؟ لأن تحت الراسين دائما موجب، دونك كيساوي بلس لانفيني. دونك ممكن نكتبو بأن لا ليميت اون بلس لانفيني ديال اف لإكس اتيغال ا بلس لانفيني. نتيجة
النهاية الأخرى لا ليميت ديال اف لإكس عند واحد على جوج على اليمين يساوي لا ليميت ديال 3 إكس زائد واحد على راسين ديال 2 إكس موان 1 و 1 دومي بلس. دونك هنا ممكن نعوض ديريكتومون. دونك غنلقى 3 نعمل واحد على جوج زائد واحد على صفر. هنا قلنا صفر بلس صفر بلس لأن تحت راسين 2 إكس رسمنا 2 إكس جدول الإشارة ديال 2 إكس. هنا كاين عادي في 1 دومي. هنا دائما موجب وهنا سالب. دونك على اليمين غيعطينا بلس لانفيني. اصلا راسين دائما موجب عند هاد العدد. دونك غيعطيني عدد موجب بلا ما نحسب. دونك غيعطيني عدد موجب على بلس لانفيني على زيرو يعني بلس لانفيني. دونك ممكن نكتبو بان لا ليميت ديال اف لإكس en 1 sur 2 plus est égal plus l'infini. هذه الكتابة ممكن نقولوا بأن المستقيم x يساوي 1 على 2 مقارب للسي اف. مستقيم دو المعادلة x يساوي 1 على 2 مقارب للسي اف. السؤال الموالي كسبنا النهايات غندوزو التغيرات. دونك غندوزو التغيرات. هنا اف لإكس قلنا كتساوي 3 عامل إكس زائد واحد على راسين ديال 2 إكس موان 1. دونك ثالثا تغيرات اف. دونك باش نحسبو التغيرات غنحسبو بيان سور غنحسبو اف بريم. دونك اف بريم دو إكس يساوي عندنا اف يو على في. دونك غتساوي 3 غنبسط 3 إكس زائد واحد بريم نضربها في راسين ديال 2 إكس موان 1 ناقص 3 عامل إكس زائد واحد نضربها في لا ديريفي ديال 2 إكس موان 1. دونك هنا بريم على راسين ديال 2 إكس موان 1 تو كاري. غنحصلو على النتيجة التالية. نحصلو في المقام على 2 إكس موان 1 ثم هنا لا ديريفي ديال إكس هي واحد دونك 3 فوا راسين ديال 2 إكس موان 1 ناقص هنا كان ممكن نخلي الجذر ونخلي الأس ناقص 3. هنا غيكون عندي الكسر دونك ندير هنا 3 إكس زائد واحد. لا ديريفي ديال الراسين ديال 2 إكس هي لا ديريفي ديال 2 إكس موان 1 اللي هي 2 سور 2 راسين ديال 2 إكس موان 1. دونك غنختزل ب2 تبقى عندي النتيجة التالية. راسين ديال 2 إكس موان 1 au carré هنا 2 3 راسين ديال 2 إكس موان 1 moins 3 إكس بلس 1 على راسين ديال 2 إكس موان 1. دونك غنوحدو المقامات غنحصلو على يساوي راسين ديال 2 إكس موان 1 على بويسونس 3 غينزل واحد راسين هو هذا ولا على بويسونس 3. دونك غنضرب هذا في هذا غيعطيني 3 فاكتور هذا غيعطيني أس 2 يعني 2 إكس موان 1 2 إكس موان 1 موان 3 إكس بلس 1. هذه هي النتيجة. دونك غنبسطوها الآن يساوي 6 إكس ناقص 3 ناقص 3 إكس ناقص 3 على
راسين ديال 2x موان 1 لا بويسونس 3 اللي هي 3x 6x موان 3x يعني 3x موان 6 على راسين ديال 2x موان 1 لا بويسونس 3. دونك كتساوي نعملو بثلاثة تعطيني 3 x موان 2 sur 2x moins 1 la puissance 3. هذه هي f prime de x. الآن ندرسو الإشارة. دونك f prime de x est égal à 0 يكافي أن البسط يساوي صفر، يعني x moins 2 est égal 0. والإشارة ديال f prime de x هي الإشارة ديال x moins 2. دونك غنرسمو الجدول. x حنا كنعرفو بأن x معرف من 1 على 2 تال بلس لانفيني. f بريم كتنعدم في 2. دونك f بريم دو x هنا إشارة a x موان 2 إشارة a يعني بلس، هنا موان. لاحظوا بأن f بريم غير معرفة حتى هي في f في 2. دونك f ل x تكون تناقصية ثم تزايدية، و f ل 2 غنحسبو f ل 2 نحسبها لتحت. دونك f ل x كنا كتساوي 3 عامل x زائد 1 على راسين ديال 2x موان 1. دونك f ل 2 يعطيني 3 في 3 يعني 9 على 2 4 ناقص 1 3 يعني راسين دو 3. دونك ممكن نبسط يعطيني 9 راسين دو 3 سور 3 اللي هي 3 راسين دو 3. دونك 3 راسين دو 3. هذا هو جدول التغيرات. ثم غنكملوه ليميت عند بلس لانفيني هي بلس لانفيني، والليميت عند موان عند ان دومي بلس يعني على اليمين هي بلس لانفيني. كنلاحظوا بان الجدول ما فيه حتى تناقض، يعني الداله كتهبط من بلس لانفيني حتى لواحد القيمه ثم كطلع. هنا اف بريم دو 0 دونك خصنا نديروها اف بريم ام دو 1 تيكال 0 يكافي ان سي اف يقبل مماس أفقي عند النقطة ذات الإحداثيات 2 ثم 3 راسين دو 3. مهمة هاد النقطة لأنها مماس وغنستعنوا بها في الرسم من طبيعة الحال. دونك السؤال الموالي ندرس الفروع اللانهائية للمنحنى سي اف للدالة اف. دونك الفروع اللانهائية حنا كنعرفو بأن فاش كنلقاو بأن لا ليميت ديال اف ل اكس من بلس لانفيني تيكال بلس لانفيني، إذن ممكن نحسب لا ليميت كنمرو مباشرة لا ليميت اف ل اكس سور اكس من بلس لانفيني اللي هي لا ليميت ديال اكس 3 اكس بلس 1 على x fois racine de 2x moins 1. Donc en plus l'infini غنعمل في البسط. دونك كتعطيني لا ليميت en plus l'infini ديال 3x فاكتور 1 plus 1 sur x على x fois racine ديال 2x moins 1. نختزلو ب x غنحصل على القيمة التالية لا ليميت ديال 3 عامل 1 زائد 1 على x على راسين ديال 2x موان 1. كما سبق وشرحنا هاد النهاية ديال هاد العدد طون فيغ 0. دونك وهنا طون فيغ بلس لانفيني، دونك غتبقى عندي 3 على بلس لانفيني اللي هي 0.
من بعد غنحسبو في هذه الحالة كنقولو بأن السي اف يقبل فرع شلجمي اتجاهه محور الأفاصيل. نمر السؤال الموالي. دونك خامسا حدد إحداثيتي نقطة انعطاف سي اف. دونك سي اف خامسا نقطة الانعطاف. باش نحسبو نقطة الانعطاف خصنا نحسبو اف سيكوند. دونك عندنا اف بريم دو اكس كتساوي، غنرجع ل اف بريم دو اكس نشوف القيمة ديالها. اف بريم دو اكس 3 عامل اكس موان 2، 3 فاكتور اكس موان 2 على راسين ديال 2 اكس موان 1 لا بويسونس 3. دونك نحسبو اف بريم سيكوند ديال اكس كيساوي 2 اكس موان 1 على بويسونس، كاينه لا بويسونس 3 على بويسونس 2 يعني على بويسونس 6. دونك لا ديريفي 3 اكس موان 2 بريم مضروبة في الراسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 3 ناقص 3 اكس موان 2 فوا الراسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 3 بريم. يساوي الراسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 6. هنا عطاتني 3 فوا راسين ديال 2 اكس موان 1 موان 3 اكس موان 2 فوا لا ديريفي هو 3 فوا راسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 2 فوا لا ديريفي ديال الراسين ديال 2 اكس. دونك 2 سور 2 راسين ديال 2 اكس موان 1. دونك ممكن نختزل باثنان. غنلقى الكتابة التالية يساوي راسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 6 هنا غنختزل براسين 2 اكس موان 1 مع هذا. دونك كتبقى عندي 3 راسين ديال 2 اكس موان 1 موان 3 اكس موان 2 فوا 3 راسين ديال 2 اكس موان 1. غنعمل بثلاثة يساوي نعملو بثلاثة راسين ديال 2 اكس موان 1 فاكتور موان. دونك عملت بعدا غتبقى 3 اكس بلس 6 سور راسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 6. دونك ممكن نختزل هنا واحد مع هذا. دونك كتبقى عندي النتيجة التالية يساوي اف سيكوند ل اكس يساوي 3 عامل موان 3 اكس بلس 7 على راسين ديال 2 اكس موان 1 على بويسونس 5. دونك اف سيكوند اتيكال 0 اف سيكوند دو اكس اتيكال 0 وكافي ان موان 3 اكس بلس 7 اتيكال 0 يعني ان موان 3 اكس اتيكال موان 7 كافي ان اكس يساوي 7 سور
دونك الجدول التغيرات ديال اف سكوند هنا 1 دومي 7 على 3 راه فايتة 1 دومي دونك 7 سور 3 اف دونك هنا عكس إشارة أ يعني سالبة وهنا موجبة. دونك كنلاحظوا بأن نقطة الانعطاف هي النقطة ذات الإحداثيات، نقطة إي ذات الإحداثيات 7 على 3 اف 7 على 3. دونك خصني نحسب الصورة ديال اف 7 على 3 اف دو 7 سور 3 كويت تيكال. دونك قلنا اف لي اكس هي 3 عامل اكس بلس 1 سور راسين ديال 2 اكس موان 1. دونك اف دو 7 سور 3 هي تيكال 3 عامل 7 على 3 زائد 3 على 3 وحدة المقام مباشرة على راسين ديال 2 فوا 7 سور 3 موان 3 سور 3. هنا ممكن نختزل ب3 تبقى عندي 10 على جوج 7 14 دونك ناقص 3 يعني 11 على 3 اللي هي 10 راسين دو 3 سور راسين دو 11. دونك ممكن نعاود نحسب بالفاصلة باش نلقى النتيجة اكزاكت اف دو 7 سور 3 اف سكوند عفوا اف. دونك اي إحداثيات اي هي 7 سور 3 ثم 10 racine de 3 sur racine de 11. السؤال الموالي حدد معادلة مماس للسي اف في النقطة اي. دونك سادسا معادلة المماس للسي اف عند اي. دونك تكتب على الشكل التالي نعتبره مستقيم دي معادلة ديالو يكري يساوي اف بريم دو اكس زيرو ديال 7 سور 3 فوا اكس موان 7 سور 3 زائد اف دو 7 سور 3. دونك نذكرو اف بريم لإكس يساوي نرى اف بريم كتساوي 3 عامل اكس موان 2 3 اف بريم دو اكس 3 فاكتور دو اكس موان 2 sur racine de 2x moins 1 tout à la puissance 3. Donc f prime de 7 sur 3 est égal 3 fois 7 sur 3 moins on a 6 sur 3. On va le directement à la racine. déjà حسبناه نلقاو 11 على 3 11 على 3 tout à la puissance 3 اللي هي دونك غنختزلو بثلاثة هنا تبقى ليا 1 على هنا هي 11 على 3 فوا راسين ديال 11 على 3 اللي هي 3 racine de 3 sur 11 fois racine de 11. إذن دي معادلة المماس تكتب على شكل Y يساوي اف بريم قلنا هي 3 racine de 3 sur 11 racine de 11 x moins
7 sur 3 زائد f 10 racine de 3 sur racine ديال 11. يكفي اننا نبسطو. دونك كتلاحظوا بان هنا العمليه معقده واحد شويه. 3 راسين دو 3 على 11 راسين دو 11 اكس ناقص غنختزل 3 مع 3 تبقى لي 7 راسين دو 3. كنتمنى ما نغلطش في الحساب لان كتشوفوا بان العمليه شويه معقده. راسين دو 11. دونك هنا ممكن بين هذا وهذا نوحد المقامات. دونك نضرب هنا في 11 وهنا نضرب في 11 نحصل على النتيجة التالية y يساوي 3 racine de 3 sur 11 racine de 11. دونك هنا 11 110 ناقص 7 يعني زائد المقام ما يبقى موحد 11 racine de 11 وهنا racine de 3 110 ناقص 7 هي 103. دونك هذه هي المعادلة ديال المماس في نقطة إي نقطة الانعطاف. دونك نمروا للسؤال الموالي. السؤال الموالي يقول لتكن جي قصور اف على المجال 2 زائد 8 بين أن جي تقابل من جي نحو مجال ك يجب تحديده. دونك سابعا جي قصور اف على مجال 2 بلس لانفيني. دونك كما شفنا قبل جدول التغيرات ديال اف قلنا بأن اف معرفة من 1 على 2 حتى البلس لانفيني، ثم قلنا هنا 2 تناقصية تزايدية، وحسبنا المجال، حسبنا الصورة ديال 2 راسين دو 2 لقينا 3 راسين دو 3 هنا بلس لانفيني. دونك ممكن نقولوا بأن اف متصلة على 2 بلس لانفيني وتزايدية قطعا، وبالتالي على 2 بلس لانفيني، وبالتالي تقبل دالة عكسية f موان ا معرفة من 2 بلس لانفيني نحو g، بحيث g يساوي f ل2 بلس لانفيني. بما أن f تزايدية يعني كتساوي f ل2 لا ليميت اون بلس لانفيني ديال f لx. ومن الجدول ممكن نستخرجو مباشرة 3 راسين دو 3 بلس لانفيني. هذا هو جي. السؤال الموالي يقول احسب جي موان 1 دو 6. دونك جي موان 1 دو 6. السؤال رقم 7 لنحسب جي موان 1 دو 6 أكويتك. نفترض أن جي موان 1 دو 6 اتجال أ، لأن ما عندناش الصيغة ديال جي، دونك نستعملو يعني أن جي دو أ يساوي 6. ونعوضو جي دو أ هي 3 عامل أ بلس 1 على راسين ديال 2 أ موان 1 اتجال 6.
نحاولوا نحلوا هذه المعادلة باش نلقاو القيمة ديال أ. إذا 3 عامل أ زائد 1 يساوي 6 راسين ديال 2 موان 1. دونك ممكن نختزلو ب3، تبقى عندي التعبير التالي أ بلس 1 تيغال على 2 راسين ديال 2 موان 1. نرفعو الأس 2 ناقص 2 يكافئ أن أ أس 2 زائد 2 أ زائد 1 يساوي 4 عامل 2 أ ناقص 1 يكافئ أن أ أس 2 زائد 2 أ زائد 1 ناقص 8 أ زائد 4 يساوي 0. يعني أن أ أس 2 ناقص 6 أ زائد 5 يساوي 0. دونك نحلو المعادلة باستعمال المميز. دونك ديال طا يساوي ناقص 6 أس 2 ناقص 4 في 5 اللي هي 36 ناقص 20 يعني يساوي 16 أكبر من 0. يعني الراسين ديال دلتا يساوي 4. إذا المعادلة تقبل حلين اللي هما أ1 يساوي ناقص ب اللي هي 6 ناقص 4 على 2 يساوي 1، ثم أ2 يساوي 6 زائد 4 على 2 يساوي 5. إذا أي القيمتين نأخذ؟ ميمكنش تكون قيمتين وإنما قيمة واحدة. واش ناخذ 1 ولا 5؟ لدينا حسب الجدول السابق أن الجي ديال 2 هي 3 راسين دو 3. إذا جي موان 1 دو 3 راسين دو 3 يتيغال ا 2. حنا كنعرفو بأن الجي تزايدية جي موان 1 لأن الجي تزايدية قطعا، وبالتالي و 6 أكبر من 3 راسين دو 3. ممكن نقارنو بالأس ولا ممكن بالآلة الحاسبة مباشرة. إذا جي موان 1 لي 6 خصو يكون سوبيريور جي موان 1 ديال 3 راسين دو 3. إذا جي موان دو 6 اللي غناخدو هي 5 اللي هي أكبر من 2. ميمكنش ناخدو القيمة الأخرى ديال أ. إذا جي موان 1 دو 6 يساوي 5. بقى لنا سؤال واحد ربما لإنشاء في معلم متعامد ممنظم. دونك باش ننشئو غنستعملو البرنامج ديالنا باش كنرسمو. من أجل الرسم غنحتاج ما يلي. دونك الصورة قلنا بأن اف بريم دو 2 يتيغال 0، يعني أن مستقيم المعادلة إكس يساوي 1 على 2 مقارب للسي اف مقارب عمودي. ثم قلنا بأن اف دو 2 هي 3 راسين دو 3 اللي هي 2 فاصلة 19. دونك غنرسمو غنبداو بإكس مستقيم إكس يساوي 0.5 يعني 1 على 2 هو هذا. ثم غنمشيو ل2 نرسمو فيها 2 الصورة ديالها هي 3 راسين دو 3 عفوا هنا غلط 5.19 مماس أفقي عندي 2 5.19 تقريبا. هنا أنا صعيب أنني نحدد بالضبط المكان. مماس أفقي من بعد فاش غنرسمها نعاود نعدلو. ثم المماس عند النقطة إي اللي شفناه هو هذا ديجا حسبتو نقطة الانعطاف. ثم غنرسم الشكل. هنا طلعت بزاف. دونك غنمسح
5 فاصلة هي هذه، ونقطة الانعطاف قلنا هي 7/3. نقطة الانعطاف هي إي ذات الإحداثيات 7/3، ثم الصورة ديال 7/3. دونك 7/3 تكون هي 2 فاصلة، دونك نقطة الانعطاف 2 فاصلة 2، يعني تقريبا قريبة جدا من هذه النقطة. يعني إذا كبرت المبيان ان المماس ممشاش مع هذا اللي رسمته باليد، ثم ديبلاسي باش نشوفوا الشكل. دونك النقطة 2 يكون عندها مماس افقي، ثم نقطة 2.2 نقطة الانعطاف اللي كتقبل المماس الازرق كمماس. دونك 2 فاصلة مماس افقي هنا، ثم نقطة الانعطاف تقريبا هنا، هذه هي النقطة إي. فوالا، هكذا نكون وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش ديروا جيم للفيديو ديالنا على القناة ديالنا باك بريبا فاصين، وعلى الصفحة ديالنا مدرسة رياضيات. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.